أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعون بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغون بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ويقاضي الحياة ويكافي المهمات ويدافي البليات ويحل المشكلات. أغثني يا إلهي، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم.